Timeline عمزاج أحلى إذاعة. النص المليان مع ماهر قدورة. أنا اليوم بدي أقول لكم قصة الشرنقة. الشرنقة هي الفراشة الصغيرة اللي ربنا حطها بكيس، بتقضي أسبوع أو 10 أيام بتعارك بهالكيس وتشد فيه بدها تطلع. إجا واحد من العلماء حزن عليها، شو سوى؟ جابها المقص صغير وقص الكيس على أساس بيطلعها قبل أوانها. الشرنقة الفراشة الصغيرة ما قدرت تطير. سبحان الله، المعاناة اللي كانت فيه ربنا حطها هناك حتى يقوي جناحاتها، حتى تفوت عندها خبرة وقوة وعزم حتى تطير وتخوض بهالحياة. يا الله شو نحن أمرار، يعني بنقعد مننق لما نكون تعبانين أو عم نحضر على إشي، وكتير منا منحب نسلق الشغلة بدنا نوصل بسرعة. بس معقول الواحد يقبل على حاله يكون شرنقة طلعت قبل أوانها من الكيس متوقع إنه يطير وينجح؟ Timeline عمزاج أحلى إذاعة.